السلام عليكم ومرحبا بالجميع معايا في الفيديو تاعنا اليوم اللي حنشوفوا فيه كيف des modèles veste manteau خريف شتاء 2021. يهبلوا des modèles top ال top. Alors نتمنى لكم مشاهده طيبة et bien sûr قبل ما تفرجوا هالفيديو نتمنى جميع واحد راه يدخل القناة نتاعي يخلي اشتراك في القناة ويفعل زر الجرس، هكذا حيوصلكم كل جديد من عندي.